الأحواش استمرار لرقصة قديمة انقرضت تدعى الدرست، وهو ليس رقصة واحدة بل مجموعة رقصات متواصلة بعضها ببعض، وكل منها لها ما يوحدها بالباقي وما يميزها عنه، وتشبه ما تتضمنه الموسيقى العالمية بالمتتابعات، غير أن العنصر الأول فيها هو الكلمة المعتمدة على الشعر المرتجل. يتميز أحواش بإيقاع خاص يعطي لكل رقصة طابعها ويحدد للمجموع قالبا معينا، وتتنوع قصيدة أحواش من ناحية الأغراض الشعرية، فقد تتناول موضوعا واحدا متكاملا، وقد تحتوي على مقاطع شعرية لا يربط بينها أي رابط. يتكون أحواش من 3 مراحل رئيسية يفصل بينها نقر يصدر عن الرئيس الذي يحدد بداية ونهاية كل مقطع أو كل مرحلة من الرقصة. المرحلة الأولى تحوشت، وهي مقطع موسيقي أولي يمزج بين ضبط الإيقاع من جهة وترديد بيت أو بيتين من الشعر. المرحلة الثانية المساق، وهو مقطع شعري مدحي يرافقه إيقاع جد بطيء يؤديه أحد الرجال، وقد يصاحبه مقطع موسيقي صامت من تحوشت. المرحلة الثالثة تنطمن، وهي محاورات شعرية بين الرجال والنساء بعد اختيار شخصين لتسيير طقوس يسميان اثنين، يجمع أهل العريس الهدايا في رزم ويخرجون في موكب مرددين أهازيج الهر والرو. الانخراط الجماعي للقبيلة في حفلات الزفاف والمشاركة في كل الطقوس سمة تطبع المجتمعات القبلية، لذلك يفضل أن تقام الأعراس بعد جني المحاصيل، وذلك للتفرغ والاستمتاع بالمناسبة. بعد وصولهم يخرج أهل العروس لاستقبالهم مرددين أهازيج يستهينون من خلالها بقيمة الهدايا وعددها. يجيبهم أهل العريس بأهازيج مستفزة، وينعتون العروس بقبح الخلقة وسوء المزاج، ويعيرونها بعدم القدرة على تسيير شؤون البيت وبتكسير القدور. ثم تتقدم امرأة قوية البنيان
لتتأكد من ثقل وزن الهدايا التي يضعها اثنين فوق رأسها. يضغط بشدة ليوهم الحاضرين بأن وزنها ثقيل. تقاوم لتثبت عكس ذلك. تطوف العروس ببغلة اثنين 3 مرات. أعطى الإنسان ومنذ القدم قدسية للأرقام وحولها إلى ألغاز وشفرات من الآلهة. تقدم العروس الشعير للدابة. جل الطقوس المرتبطة بالزواج في المجتمعات الزراعية التقليدية هي ألعاب جماعية للترويح عن النفس ولطلب اليمن والرزق والخسب. كلمة أحواش الأسوار التي تحيط بالبيوت أو البساتين. مدلول الكلمة في هذا الفن هو إحاطة الراقصين والراقصات بمكان الرقص الذي يسمى أسراج أو أبراز أو أسايس. يرتبط فن أحواش بكل تجلياته بالاحتفال ولكل مناسبة النمط الذي يناسبها. رقصة الدرست وأحواش تفرخين أي أحواش الفتيات تؤدى خلال طقوس الزواج. قديما كانت وصلات أحواش تقام 6 أيام، 3 أيام لفرق أحواش القبيلة المضيفة، أما الأيام 3 الأخرى فتتبارى خلالها فرق أحواش القبائل الأخرى. لاختيار أحسن فرقة نبغ شعراؤها في نظم أحسن قصيدة شعرية مرتجلة، إذ يعتبر أحواش أهم مصادر الشعر الأمازيغي. يحرص المحتفلون على حسن الوفادة واستقبال أهل القبيلة، فالكرم صفة من صفات البدو الطيبة وسجية من سجاياهم التي لا زالوا يتمسكون بها ويعتزون بها ولا يرضون أن يحيدوا عنها. يذبحون العديد من رؤوس الماعز والخرفان ويوكلون مهمة إعداد الطعام إلى أشخاص أكفاء. يلعب الطعام في عرف وثقافة أهل مكون دورا رئيسيا في نسج وتطوير العلاقات الاجتماعية، وهو جزء من ذاكرة الأمازيغ التي تحبل بموروث كبير من الأطعمة التقليدية المأخوذة من البيئة المحلية. وللأطعمة التي يقدمونها لضيوفهم علاقة بما ينتجون، أهمها الخبز المحلي أغروم انتفرنوت والطاجين باللحم والخضار. أغروم انتفرنوت خبز يعجن بالدقيق والملح والخميرة، يطهى فوق الحصى الساخن في فرن خاص به، لا يقدم إلا في مناسبات الاحتفال. يتعامل الأمازيغ بنوع من القدسية والاحترام مع الخبز ومشتقاته، ويعتبرون التقاسم الجماعي لهذه الأكلات نوعا من تجديد التعاقد والتحالف الاجتماعي.
كما يقدسون الملح تيسنت بل يقسمون به، وذلك لارتباطه بالخبز. وتستمد هذه القدسية مرجعيتها من الدين الإسلامي، إذ جاء في حديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: أكرموا الخبز فإن الله تعالى أنزله من بركات السماء. ويستمد الخبز هذه القدسية أيضا من الميثولوجيا، إذ أن أسطورة أمازيغية تفيد أن رجلا قلل من احترامه فحلت به اللعنة. هذا نسيك تحيدوس مشان نقول غدا يا الخاطر ساينا هذا السمو من يتخاتين اديك سهولين يتخنزري. تختلف رقصتا أحواش وأحيدوس عن بعضهما في الإيقاعات والمقامات وتصميم الرقصات، لكن هذه الاختلافات لا يجب أن تحجب التشابه الكبير بينهما، لا سيما وأن الحدود بين الرقصتين تبقى غير مضبوطة. والدليل على ذلك أن قبائل واحد دادس توجد في مرتبة وسطى بين منطقة أحواش ومنطقة أحيدوس، وتمارس أسلوباً في الغناء والرقص الجماعي يجمع بين الشكلين. وتستمر الفرجة إلى أن يحل الليل. جرت العادة أن يعرض اثنين هدايا العريس على الحاضرين، لكن هل سيتسنى لهم ذلك؟ قريبات العروس تمنعهما وتطالبن بهدايا نقدية تملأ طبقهم. تلح النسوة في طلب النقود، تستفزن اثنين وتعيرنه بخوائل الوفاق. بعد أن يفرغ جعبته تتعففن وتبين عن قناعة وسمو كبيرين، ولا تأخذن إلا النظر القليل. ويبدأ العرض. عن سنات، عن شراط، عطايز، عجوز المليون. الله يرزق تحرير. الله بسم الله خلي يصير ما يتسوي. يبشر ربي الخير. الله يصير. أهدى العريس لعروسه حليا وأزياء تقليدية أهمها ما سترتديه ليلة الزفاف، وحذاء تقليديا، بلغ للسهر وحناء وتمر وسكر. إذا كان الرجل هو الذي يصنع الحلي ويهديها للمرأة، فهذه الأخيرة هي المعنية بكل الرسائل والرموز التي تدل عليها أشكالها وعلاماتها، إذ للحلي امتداد في الزمان لتمثلات الثقافية لكل شعب. فالخلالات والأقراط رمزت منذ القدم عند الأمازيغ إلى الخصوبة، إلى الأنثى كواهبة لحياة الإنسان القديم. تحتل الحلي الفضية مكانة خاصة عند حضارات شمال إفريقيا، ولعل سر ارتباط الذاكرة الجماعية بهذا المعدن رهين بالاعتقاد في خصائصه الرمزية التي تضفي عليه صفات الصفاء والفأل الحسن، واستحضاره ضروري في كل مراسيم الاحتفال بالمغرب. تحضر تودا خلطة غريبة وتبدأ طقوس التطهير. تنقع أوراق الحناء في الحليب وتدقها بدمرج من الفضة، وتعد جدائل من الصوف
تنقعها في هذا الخليط لتظفر بها شعر العروس. لهذه المواد قدسية في المخيال الشعبي، فهي تمائم تحصن العروس من كل مكروه وتطهر جسمها استعدادا للعبور إلى حياة أخرى. نسبت المعتقدات الشعبية للصوف قدرات عجيبة في تطهير الذات من الدنس، ويجد هذا الاعتقاد جذوره في الديانات الأمازيغية القديمة التي قدست الكبش، وكذلك في طقوس وشعائر العرب في العصر الجاهلي، إذ كان وضع الصوف على الجسد تعبيراً عن تمثل وتقمص لدور الغنم المرتبط ميثولوجياً ودينياً بقيم التضحية والتكفير عن الذنوب والتطهر. يعد شعر المرأة مصدر الخير والشر، إذ لا يتوقف اختيار شريكة الحياة في الأوساط القبلية بالأطلس الكبير الشرقي على الجمال والمال والأصول الاجتماعية فقط، إنه يتوقف بالدرجة الأولى على الشعر، إذ أن الشعر حسب المتخيل الشعبي رمز لتبرك. الشعر المرتبط بالجمال يسمى أشكوش أو أزار، والشعر المرتبط بالتبرك يسمى أدلال. يصبح بيت العروس صاحبة أدلال بيت المال والرجال. ويحدث العكس إن كان شعر المرأة مناقضاً لأدلال وذي علاقة بالأرواح الشريرة، يطلق عليه أنثى. فالبيت الذي تدخله صاحبة أنثى تأتيه الويلات من كل حدب وصوب. لا يكتمل تطهير جسد العروس إلا بعد دهن اليدين والرجلين بالخلطة العجيبة وتشبيك الأصابع بخيوط الصوف. راكمت القبائل المتعايشة بواحتي دادس ومكون تراثاً ثقافياً رمزياً له صلة بما وراء الطبيعة، وهو تراث يحمل بقايا معتقدات قديمة قاومت الزمن. يعيش المغاربة مثلهم في ذلك مثل السواد الأعظم من الشعوب في ظل العديد من أنساق الاعتقاد. الممارسات الطقوسية القديمة، الإسلام، العلم الحديث، التنافر بين هذه الأنساق لا يطرح أي مشكلة، إذ تحتاج المعتقدات المتعددة إلى الكثير لكي يمحي بعضها البعض، كما أن الأساطير والمعتقدات تنتعش باستمرار في علاقة نسق بآخر. التنافر بين هذه الأنساق لا يطرح أي مشكلة، إذ تحتاج المعتقدات المتعددة إلى الكثير لكي يمحي بعضها البعض، كما أن الأساطير والمعتقدات تنتعش باستمرار في علاقة نسق بآخر، تتآكل ثم تولد من جديد وتتحول وتستعير من بعضها البعض ما تحتاج إليه لتستمر. أهم أزياء العروس المدبونية توكيت، وهو خمار أحمر تسدله العروس على وجهها، تسبنيت غطاء للرأس، إبراق، أجواخ حريرية خضراء وحمراء، تشرفت، حزام حريري، تشطات، قطعة ثوب شفافة تربط إلى الكتف وتسدل على الجسد، تلبس خارج البيت. أما الحلي فهي تيسغناس قلادة فضية، تازرة عقد من اللبان، دسبيان ذمالج من الفضة. حضور حفلات الزفاف فرصة بالنسبة للنساء للاحتفاء بأنفسهن، تتوشين وتلبسن أجمل حليهن وأزيائهن. ما يميز نساء المنطقة هو طريقتهن لتسريح شعرهن، إذ تجمعنه على شكل كعكة في مقدمة رؤوسهن وتطلقن الضفائر على الصدغين وتزينه بإكليل من الورود المنسوجة بخيوط مختلفة الألوان.
تثبت الأجواخ على رأس العروس بواسطة قطعة قصب وتسدل على جسدها لتشكل قناعا يغطيها خوفا من أن تسرق الحاضرات جمالها وتأخذن سعادتها. إكراما للحاضرات تمسح تودا نواصيهن بما تبقى من الخلطة وتترك المجال لفرقة أحواش التي ستحتفي بالعروس. تتوسط العروس صف النساء لترقص الرقصة الأخيرة، إذ لا يسمح للمتزوجات بالرقص. أحواش تشكيلة فنية مكونة من بناء إيقاعي ورقص جماعي ونظم شعري، ومناسبة إقامته فرص ذهبية لاختيار زوجات، إذ تمنع الفتيات المقبلات على الزواج من الخروج إلا لحضور أحواش. يكون الهيرو والوورو مقدمة القصائد الغنائية لمراسيم العرس في المناطق الجنوبية الشرقية للمغرب، خاصة في منطقة داكس، ويؤديان في المواكب وخلال مراسيم إغنان، يعني طقوس التزيين. أما رقصة أحواش فيتم التفرغ لها بعد انتهاء الطقس. ظل الرقص يشكل عند المغاربة وسائر المجتمعات القديمة فرصة للتعبير عن الفرح والمرح، ومناسبة لتقديم بواكير الإنتاج إلى الآلهة التي يرجى منها إبعاد الكوارث وسائر قوى الشر وإنزال المطر وإنبات الزرع. جرت العادة أن تحتفي بين الفينة والأخرى إحدى قريبات العروس بفرقة أحواش ترشمهم بالعطور. تبدأ بالنساء، حياؤها يمنعها من الاقتراب أكثر من الرجال، وتكتفي بتعطيرهم من الخلف. الله يهنيك بالخير. حانت ساعة الوداع، يتقدم أبو العروس لتوديعها ويرافقها الحاضرون لتسليمها لإسماعيل. أركب العروس على ظهر بغلة مزينة، وأردف إلى ظهرها فتى صغيرا، وصار الجميع في اتجاه بيت العريس. ظل الانتقال إلى بيت العريس وما زال لحظة حاسمة في حياتهم، لذا تستحضر كل رموز طلب الخصم والرزق والفأل الحسن. العريس ينتظرها فوق السطح. إن طقوس زواج إسلي العريس وتسلية العروس تتخذ لدى الأمازيغ بعداً كونياً يناظر زواج السماء بالأرض. أجمع العديد من الباحثين على أن هذا الطقس يندرج في شعائر الخصوبة والإحياء التي تستمد مرجعيتها من الأسطورة الأمازيغية تسليت وانزار. وهطول المطر حسب هذه الأسطورة ينجم عن زواج بين أنظار الماء المطري ذي القدرة على الإخصاب
وعروسه الأرض تيسليت. والقران البشري هو بمثابة محاكاة للزواج الكوني المقدس. الشامات يقابلها في اللهجة الأمازيغية أغون تيسليت، أي حليب العروس. يعتقد أن سبب ظهورها هو الحليب الذي ترشه العروس، لذا يخفون وجوههم خوفا من مفعولها السحري. فك خيوط الصوف من أصابع العروس تعبير عن امتنان العريس، وتأكيد على أنها حافظت على عادات وتقاليد القبيلة. يوم الساقية، يوم القربان، السنتيسي، السنيكم، السنترقة، السنتكوري، مصطلحات أمازيغية تعني يوم طلب الماء. أجمع الباحثون في الأنثروبولوجيا على الوحدة المثيرة لطقوس الاستسقاء بشمال إفريقيا وارتباطها بنسق رمزي مستند على خلفية أسطورية قديمة، وهي طقوس تلعب فيها العروس الشخصية المحورية، سواء كانت حقيقية أو يصنع بديل لها تهنجة. بإيغي المدقون تخرج العروس إلى الوادي في موكب نسائي يتقدم الطفل. يقود العروس وهو يحمل قصبة تبت إليها غصن كرمة عنب. على العروس أن تتشبت بالغصن لكي لا ينفلت من بين أصابعها. عليها أن تتشبت بالرموز المحيلة على الخصم. الفتى عليها أن تهب القبيل ذكورا. غصن العنب على زوجها أن يكون فعل خير وتجود السماء. الطقوس المرتبطة بطلب الخصب تستند إلى الأسطورة الأمازيغية تيسليت وانزار عروس المطر، إذ يحكى أنه في قديم الزمان كان شخص اسمه أنزار ملك المطر أراد الزواج من فتاة رائعة الجمال اسمها تيسليت. العروس كان وجهها ساطعا كالقمر وثوبها من الحرير المتلألئ، وكان من عاداتها أن تستحم في نهر فضي. وكان ملك المطر كلما هبط إلى الأرض يقترب منها فتخاف وتعود إلى السماء، فتشجع يوما وباح لها بحبه. صدت فغضب وأدار خاتمه فنضب النهر على الفور، فهالها ما رأت فصاحت صيحة مدوية، أسقطت ثوبها الحريري ونذرت نفسها لأنزار، وعاد النهر لسابق عهده وعم الخصم والرخاء. بعد الوصول إلى الوادي تقدم مرافقتها العطايا، تقوم تودة بنثر اللوز. أما العروس فعليها أن تقطع الوادي 3 مرات.
ثم تغرف الماء وتقدمه للحاضرين. يفتتح الطفل طقس الارتواء، ثم يعود الجميع إلى القصر لممارسة طقوس وعادات أخرى. المغرب كأي مجتمع غني في تاريخه وحضارته من معايشته لكثير من المعتقدات القديمة التي تركت بصمات في تراثه، وعلى الرغم من أن وقع هذه البصمات خف إلى حد الانمحاء والزوال بعد أن انتشر الإسلام على مدى 14 قرناً وأشاع حضارته وثقافته وطبع بقيمه الفكر والسلوك، فإن آثار هذا الواقع ما زالت قائمة، ولا سيما تلك التي امتصها الدين أو بالأحرى أدمجها المغاربة بقصد أو بدونه في منظومته، وغدا من العسير التعرف إلى ما لها من أصول وجذور. لقد ألقى الإسلام بظلاله على جميع مظاهر الحياة وظواهرها الفردية والجماعية، التي من بينها العادات والتقاليد، إذ لا يمارس أي طقس دون غناء هزيج تلتمس كلماتها اليمن واليسر والعون والرزق من الخالق عز وجل، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء له. بعد طقس الارتواء يقام طقس الحزام. قبل وضع الحزام على العريس أن يكشف للحاضرين عن وجه العروس بخنجره 3 مرات. امتص الإسلام العديد من العادات الوثنية القديمة أو عمل على إبطال معتقدها بالإبقاء عليها كمظاهر احتفالية، كما أنه عوض الكثير منها بدعوات أو صلوات ملائمة، وتعامل مع ما لا يتناقض مع تعاليمه السمحة بتسامح، لأن هذا التراث مكون أساسي للهوية المغربية. يرمز وضع الحزام في اليوم 3 أو 7 في جمل طقوس الاحتفال بالزواج بالمغرب إلى الدعوة إلى العبور إلى المرحلة الموالية الأمومة. الطقس تكريم للعروس وتكليف بمهمة الإنجاب لضمان استمرارية القبيلة. بعد ذلك تقدم آخر حلقة من مسلسل المراسيم والطقوس. يقام طقس احتفالي يسعى من خلاله المحتفلون إلى تصيد الفرصة لإشباع 2 ضرباً. يعد أهل العريس قصعة تروايت، وهي أكلة أمازيغية تعد من طحين الحنطة المجروش والحليب، تقدم في تزلايفت إناء خشبي كبير وتزين بالعسل.
عند تقديمها للعروس يحتشد الحاضرون لمعرفة ما إذا أحضر إثنين المخيط أم لم يحضره، يتمنون لو نسيه، الكل متأهب لمطاردته. عليه أن يمرر المخيط، وهو إبرة كبيرة تستعمل في صناعة السعف حول قدم العروس. لحسن حظه أحضره، أفلت من قبضة أيديهم. بقي عليهم أن يتسابقوا للفوز بأول لقمة، من يفوز بها سيكون أول المتزوجين. اثنين لم يضيع فرصة تواجده قرب القصعة، تتهافت الفتيات على نيل حظهن من لقم التروات، علها تكون فأل خير. إن رواسب المعتقدات الأمازيغية القديمة وعناصر الميثولوجيا الشمال إفريقية ما زالت مستمرة ومستبطنة، تقبع في سلوكات المغاربة وطقوسهم وعاداتهم، بل تهجع في لاوعيهم الجماعي حتى حين تندثر وتنسى تماما، تترك بصماتها. ورغم أن الإسلام فرض نفسه كمكون أساسي في الثقافة المغربية، إلا أن انخراط الأمازيغ فيه يتخذ تلوينات تستمد جذورها من رصيد متوسطي عريق. لذا لا يمكن أن نفهم مكونات الثقافة المغربية دون الاستناد أو الاستنجاد ببعض ما تبقى وقاوم النسيان من عناصر هذه الميثولوجية. إن جمعها وتدوينها ودراستها سيساهم في إزاحة النقاب عن كثير من أسرار ومعتقدات وطقوس وتقاليد الأمازيغ. إلقاء الضوء على كثير من جوانب الثقافة المغربية الشعبية بشقيها الأمازيغي والعربي سيمكننا من تحليل وشرح الرموز الموظفة التي تتواتر وتتردد في الشعائر والوشم والنسيج والأهازيج والأشعار والاحتفالات.